السلام عليكم، كيف دايرين؟ مزيانين؟ نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم من جديد، روتين جديد ونهار جديد، فيديو جديد ان شاء الله. نتمنى يعجبكم. غادي يكون فيه بزاف ديال الحوايج، يكون فيه تنظيف، طبخ، وصفات ونصائح. واول حاجة كنبغي بين قوسين، واحد الاخت جاني في تعليق قالت لي بانني كنصلي قبل الفجر. كنعرف اختي بانه الفجر هنا ما كيودنش بكري، كل على حساب البلد وعلى حساب المدينة. غير انا دائما ملي كنفيق قبل الفجر وكنشوف بانه باقي ما ودنش، ملي كنتوضا كنصلي زوج ركعات قبل الفجر، هذه دائما، وهي راهي صلاة اولا سنة مؤكدة. ما كنواظبش عليها، ما غاديش نكذب عليكم نقول لكم ديما كنصليها، ولكن ملي كنفيق بكري قبل الفجر راه كنصليها، هذه بين قوسين. وكنبغي نشكرك اختي على الملاحظة، شكرا جزيلا. وشفتوا هكا الواحد كيستافد وكي يعني هذه انا ما قلتهاش في الفيديو، ولكن دابا كنقولها اللي بغى واللي قدر واللي فاق قبل الفجر يقدر يصليها. انا كنقرا ما تيسر وكنصليها عاد، وكنصلي الفجر مورا الفطور اولا ملي كيكون وقته. المهم ما علينا، كما كتشوفوا انا دائما كنفطر قبل ما كنفيق ولادي. هنا انا شنو غادي ندير؟ غادي نقطع واحد التشينه ولا ليمونه ولا برتقالة، غادي ندير قهوة كحلة دائما، غندير اتاي، وعندي غير واحد ثلاثة نتاع الخبز اولا توست اولا مهم واحد الخبز خفيف بزاف، غادي ندير معاه شوية ديال العسل. هذا كان اول يوم ديالي في الريجيم اللي بديتو، واللي بغى يبدا معايا يتابعني في انستغرام، كنبوستي بزاف الاكل يومي، الفطور غدا وعشاء. مهم هنا فيقت وليداتي، فطروا، ديتهم المدرسة وبديت la salle هذا النهار. كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل انني تقيدت في واحد la salle بديت فيها. La salle زوينة، عجبتني بزاف، صغيرة وغزاله، و salle 100% femmes، يعني ما كاينش فيها الرجال. بالنسبة اللي مهتمة وبغات تقولها لي في التعاليق ونعطيها العنوان الا بغات تمشي لها. المهم درت واحد السويعه، من بعد حداها اكسيون، كون غير ما تزلوش لا لا، حدا اكسيون نقول نصور لكم الا كان شي جديد. المهم عجبتني هاد le coffre هذا ديال les bijoux، ديال المجوهرات وداكشي. بالنسبة للجديد ما كانتش يعني شي حاجة الجديد، ماشي يعني شي حاجة. كاين هاد المراية هادي حتى هي ما عمرني ما شفتها. كاين هاد الديكورات جابوهم جدادين neutres. شنو شفت عاوتاني اخر؟ انا في الحقيقة جيت على واحد l'article ولقيته، غادي نوريه لكم من بعد ان شاء الله. كما كتشوفوا جابوا هنايا هاد les plateaux المدورين والطوالين، كاينين بزاف بزاف. هاد اكسيون كاينه في سان دوني، بالنسبة للناس الاخوات اللي كيسكنوا في سان دوني. بغيت واحد les tasses بحال هاد الشكل هذا ولكن كبارين وما لقيتهمش، حتى هما كاينين في الوان اخرى واشكال اخرى، ولكن ما لقيتش انا داك الشكل هذاك حيت عندي الطبيصلات بحالو. هذا حتى هو شفتو جديد، هذيك الطبلة ولا طابوري، ما عرفتش واش طبله ولا طابوري ولا ما عرفت، ما لاحظتش مزيان، لاني في الحقيقة كنت جاية على article واحد ولقيته صافي وانا نخرج، لانه شحال ما كندورو في اكسيون شحال ما كيبانوا لنا الحوايج، واخا كنقولوا يعني. دابا انا رجعت كنشوف فين غادي نديرهم قبل ما نشري، ما بقيتش كنشري غير هكاك يعني عبثا، حتى كنشوف فين غادي نديرو. عاد وعجبني هاد الطابلو، بغيت ناخذو للدراري، ولكن كما قلت لكم حتى نشوف فين نديرو. صافي دابا بداو يجيبوا الشوكولات ديال Pâques. هنا في اوروبا كيحتفلوا ب Pâques في شهر 3، وتخلعت شفتهم جابوهم بكري حطوهم. المهم صافي يعني دويره صغيرة وغادي ندخل للدار، غادي نوري لكم شنو شريت. منين ساليت انايا ال sport البنات، دزت الاكسيون، قلت الا كاين فيها شي حاجة شي جديد ولا. المهم انا غادي نخلي لكم، ولكن ما لقيتش شي جديد بزاف بزاف بزاف. اللي كنت باغية هو هادي، كنت باغية هاد les étagères هادو كيجيو بحال هاد الشكل هذا. المهم بغي كيف ما بغيتو ديروا لهم ديروا لهم، هادو بحال هكا كدير. خديتها 5.79 اورو بوحدها، يا اما كتعلق بحال هكا ولا تحطوها. انا غادي نحطها، غادي نحاول نديرها. انا شحال هادي كنت قانيه عليها وما كنتش كنلقاها في اكسيون، ودابا لقيتها. غادي نحاول نشوف كيفاش ندير لها باش نديرها حدا الماشينه ديال القهوة. حيت نيت فيها الكحل وبغيت نبدل. انا دائما كنبدل الديكور، ما عرفتش واش حتى نتوما بحالي ولا كاين شي وحده بحالي، اكيد غادي يكونوا، ولكن نبغي ديما نبدل، ما يعجبنيش نبقى نشوف دائما نفس الحاجه. راه كتلاحظوها في الفيديوهات، دائما كنبدل. المهم غادي نحاول نقادها، نمسحها. راجلي تغدى ووسخ لي la cloche ديال ال micro-ondes. المهم انا غادي نقاد هذا الشيء وغادي نشوفوا. المهم غادي نشوف كيفاش غادي يجيني، واش تقولي لي عاوتاني واش عجبكم ولا ما عجبكمش. صافي. صافي دابا انا كملتها، درت هكا جاتني حسن يمكن. المهم نتوما تتقولوا لي في التعاليق كيفاش جاتكم. درت هنا هادوك les sous-tasses كحل وهنايا بويض، حيت درت هادوك الاولين المربعين ولكن جاوني بزاف ديال الالوان وما عجبنيش الحال. صافي درت هنايا السكر وهنايا دوك المعلقات ديال البلاستيك، حيت انا كنشرب قهوة بزاف. دابا مابقاش، كنا كنشربوا انا وراجلي ولكن ما بقاش هو كيشرب، حبس القهوة، ولكن كيشرب اتاي ولا شيكولا ديال الماشينه، ديال la machine à café، و donc du coup كيحرك بيهم هكا كيجينا ساهله. صافي وهنايا الشيكولا، انا ولادي حماقوا على الشيكولا، ما عزيزش عليهم الحلوة اكثر من الشيكولا، عزيزه عليهم اكثر. donc ملي كيجيو هكا مرة مرة ولا ملي كنشربوا حنا قهوة كيجيو يديروها معانا، ياكلوا معانا الشيكولا. صافي هنايا درت، كان عندي déjà هنا شوية ديال الكاطو، انا كنخلط حيت كل مرة شنو كنبغي ناكل، مرة spéculoos، مرة كوكيز، مرة هذاك les gaufres صغيورين، غوفرات صغيورين. المهم كناخذ وحده مع اتاي ولا قهوة مسوسين، اولا كندير هذاك السكر ديالي، داك faux sucre. المهم بزاف غادي يقولوا لي ما مزيانش وهادي، ولكن عارفه mais ما نقدرش نشرب، ما كنقدرش نشرب السكر العادي، وما كنقدرش نشربها عاوتاني بلا سكر، بلا سكر قليل. صافي كانت واحد الاخت سولتني على la machine كيفاش، سمحوا لي، كيفاش تخدمها. سهلة، غادي كاين هنايا هاد منين كتشعليها وكتطفيها، وكاين كتفتحي هادي، سمحي لي ما كتفتحي هادي بحال هكا، كديري la capsule. بحال مثلا انا هاد la capsule، انا هادي خديتها من امازون البنات، هادي كتجمع لي les capsules بزاف. كانت عندي وحده واقفة كانت كتشد لي البلاصة وما كانتش تجمع لي بزاف ديال les capsules. كتاخدي بحال مثلا كابسول هادي ديال القهوة كديريها، انا عاد خصني نقيها دابا، كتصايبيها. المهم خص هاد الكود اللي كيكون هنايا خصو يجي على هاد، خصني نقيها ناري، خصها تجي على هاد، على هذا، فهمتي هكا. او خصني نقيها دابا. صافي كديريها بحال هكا وكتهوديها. دابا انا الا هودتها غادي ندير قهوة. تهوديها باش كتثقب من هنايا من هذا، وصافي وكتهود قهوة. بالنسبة للشوكولات كيف كيف، بالنسبة لاتاي نفس الشيء. يعني زوينة، انا كتعجبني هاد la machine حيت نقدروا نديروا بها كلشي، اتاي، قهوة، كابوتشينو. المهم فيها اشكال بزاف كيتباعوا، وعلى حسبنا كنفضل القهوة، اتاي والشوكولات. خصني نقيها دابا، وهذه راه كتحيد، غادي نقدر نحيدها. voilà شفتوا هذيك تحيد، غادي نحيدها، غادي نحيد حتى هذه. خصني ندفعها، اوه خصني نحيدها وغادي نغسلها دابا. المهم غادي نوري لكم دابا كيفاش كنمسحها ونغسل هادشي. منين جابتها فرصة غادي نقيها معاكم، واخا. صافي انا كما كما شفتوا نقيتهم غير بيدي بالصابون والبونجا. تقدروا كيدوزوا حتى في lave-vaisselle كيدوزوا. المهم انا ما كان ماشي مرات منين كندير التخمال الكبير راه كندوزهم، ولكن بحال دابا دغيا دغيا غسلتهم بيدي. وهذا كتنفضوه مزيان باش كتكون فيه القهوة لداخل، خص يتغسل مزيان. صافي، وغادي نرجعهم لبلاصتهم. voilà، هذا نرجعو نسدها. وهذه انا هنايا ديما كندير واحد الكاغط اولا sopalin باش ماشي مرات كنديرو قهوة وكتقطر واحد القطرة ولا، عوض ما تبقى لي هذه مسخه كنحيد غير هذاك ال sopalin وكنرجع واحد اخر بلاصتو. صافي، كتبقى لي بعدا نقيه، ما كتوسخش دغيا. انا غادي نوريكم كيفاش كندير لها. تاخذوا غير بحال هذه ورقه، هاد sopalin، كنديرو هنايا في الوسط. صافي، ديما ما كنلقالهاش الاتجاه الصحيح، كتعصبني، كندورها حتى كتهود راسها. صافي، ها نتوما شفتوا هذاك، ما عرفتش واش يبان لكم ولا لا. هذاك هنايا عوض ما طيح القهوة في هادي وتوسخ، كطيح فوق منه وكنبدلو. صافي، وها هي نقيقيه وزوينه. صافي، ها هي نقيتها دابا، راهي نقيقيه زويونه، ماشي بحال القبيلة. هاد ال code، هاد البلاصة ديال ال code-barres خصها ديما تكون نقيه. هادي اللي ك détecter واش قهوة ولا شيكولا ولا اتاي، هاد اللعيبة هادي. صافي، دابا ها هي نقية كيف ما كتشوفوا. انا عندي هادي كل مرة كنكحز هاد la machine وكتخلي لي les traces بحال هكا. ما عرفتش شنو ندير لها باش يرجعوا كيف ما كانوا. المهم معليش، ماشي مشكل، المهم انها تكون نقية وصافي، هذا هو اللي كيهمني انا. هذاك البلاطو اللي كنت دايرة فيه قبيلات حدا هذا حدا la machine، كنت دايرة فيه هذوك اللعبات ديال les tasses وداكشي، درت فيه هاد الكتوبه ديال Thermomix. بعدا هزهم لي الحمد لله، جاو بحال هكا، منين نبغي نقي يجيني الحال ساهل. صافي، المهم انا دابا غادي ندوز نتغدى حيت انا بوحدي، وجدت غدايا البارح. غادي ندوز نتغدى هكا باش نقد ليهم العشاء ديال هذا النهار في الليل، ونشوف الا نقدر ندير شي soupe ليا انا في ال Thermomix ان شاء الله. المهم غادي نشارك معكم كلشي قبل ما نتغدى. انا دزت قلت لكم ال marché باش شريت شوية نتاع، قلتها لكم ولا لا؟ المهم منين دزت الاكسيون دغيا دغيا، انا كنت قانيه على هادي، ما بغيتش ندور بزاف اكسيون باش ما نشريش، حيت كنبقاو ندخلو كنبقاو ندورو، هادي نحتاجها هادي نحتاجها. المهم شريت غير هادي وهربت. ودزت ال marché دغيا باش ناخذ غير شوية نتاع les fruits من هنا للحد. قلت خاصني شوية ديال التشين، شوية الكاكي، شوية ديال الكيوي، ونسيت النعناع، ما خديتش النعناع. المهم معليش ماشي مشكل، دابا نمشي ناخذو. انا غادي نديرهم، غادي نستفهم عاد وندوز نتغدى. صافي، هنايا استفت انا غير داك شوية نتاع les fruits بعدا غير من هنايا للحد. نصبروا هذا النهار غدا والحد ان شاء الله نمشي نشري les fruits. المهم اكثر هنا الكيوي بغيت باش نبقى ناكلو في الصباح ان شاء الله، والتفاح ما نسيت، حسبت لي كان باقي لي 3، ولكن راجلي خدا وحده معاه للخدمة دابا وكلا يمكن وحده هو في الغدا، حيت كانوا باقي لي 3 ولا 2 ما عقلتش. المهم ما علينا، بقات لي هذه غادي نخليها. المهم درتها معاهم. صافي، هادشي ما كاين. دابا غادي ندوز نسخن طبسيلي ديال الغدا ونوريكم باش غادي نتغدى. انا وجدته البارح، غادي نوريكم داكشي اللي غنتغدى به ان شاء الله. صافي البنات، انا البارح درت هذا البروكولي، شوية ديال الشوفلور درتهم كيتفوروا، ودرت حتى البيض ديال الدجاج كيتفور، وقليت لراجلي اللحم في المقله، هو قليته له بالزبده وداكشي، وانايا دوزتو حتى حيدت المقله، يعني حيدت منها الزبدة وداكشي، وهي دوزتو هي باش يتقرمل وصافي ما يبانليش بيض، وخدا هذاك اللون ديال اللحم الاحمر. وهنا عندي واحد شوية ديال الجبن ولا ال fromage، fromage عادي وصافي، واحد طريف ديال الخبز فيه الكركاع. خصني نصايب، بلاتي نصايب الخبز ان شاء الله. الا ساليت نصايب الخبز complet، عندي الدقيق خصني نصايبو. المهم هذا هو، وكاس ديال الماء بطبيعة الحال، وصافي هذا هو غدايا. بصحة غداكم. انا غادي ندير الكسوة تصبن، غادي نبدا بالحوايج هادو الكحل اولا الملونين، كندير معاهم حيت عندي الحمار الازرق. المهم انا كنجمعهم كاملين وكندير معاهم هاد les lingettes هادو، كنديرهم هما درت وحده لتحت قبيلات وغادي نزيد واحدة اخرى، كنقول ما نعرفت ربما. صافي انا ال produit ما كنديروش هنايا، انا عمرني ما درتو ملي شريتها هو نقي. كندير في هادو اللي كيكونوا شي مرات مع ال produit، وديما راه ديما انا كنستعمل هذا ال produit هذا كيخلي الريحة غزاله غزاله غزاله. كنديرو hop، وغادي ندير l'adoucissant حتى هو، كندير هذا ريحته زوينة. انا نهار الجمعة كندير الكسوة، دابا باقي لي بلاتي غير منين يدخلوا ولادي غندير. دابا كندير البيجامات ودوك اللي لبسناهم البارح. ملي كيدخلوا ولادي من المدرسة كيبقاو لي غير حوايجهم، يعني ما هكا ما كتكونش عندي الصابون بزاف. انا غندير لهم غير 30 دقيقة، حيت الحوايج الكحل وهنا نيت ما كيكونوش مسخين الحوايج، غير تحيد منهم العراق وهذاك. غندير لهم غير 30 دقيقة صافي. المهم دابا غادي نخليها هي تصبن، انا غادي نمشي باقي لي غير ندوز l'aspirateur للدار راها مجموعة وشنو اخر صافي، وندوز نصايب العشاء قبل ما نمشي نجيب وليداتي. صافي دابا سالات لي الماشينه ديال les couleurs، وغادي ندير الماشينه البيضاء حتى هي الدور، ولكن الماشينه البيضاء غادي ندير لها 40 هكا باش يخرجوا لي الحوايج. صافي دابا غادي نشر الكسوة. صافي ال panier هذا ديال الحوايج المسخين حاشاكم اعزكم الله. صافي غادي نمشي نغسلو باش هكا يبدا السيمانة الجاية، وغادي باقي لي غير نجفف هاد الجهة هادي اللي فيها la machine à laver. صافي نمشي نبدا ندير العشاء، عندي كلشي دابا. كاينه خرجات الشميشه واخا باردة ولكن الشميشه زوينة النهار. المهم انا ما غاديش يزيني الوقت باش ندير البيتزا كلها دابا، حيت مشى الوقت وتلاهيت مع الصابون، وجات عندي واحد صاحبتي شدات لي الوقت شوية. المهم ماشي مشكل. دابا غادي ندير غير la farce، غادي نطيبها ونخليها تبرد هكا، نمشي نجيب ولادي ونجي نلقاها بعدا بردات ما تقطعليش العجينة. انا عندي البصله هذا مجمده كنشريها مجمده، الفلفله حتى هي مجمده. كنت غادي ندير هاد les lardons هادو هاد سميتو، ولكن خفت لينا ما تاكلهم ليش، غادي نديرها بالطون حيت نسيت ما جبتش الكفتة من المجمد. وفي الحقيقة كنت غادي ندير طاجين ديال الكفتة والبيض، ولكن منين ما جبتش ماشي مشكل. هذا انا ما غاديش نديرو حيت نطلع ما مانيش كنشوف مزيان. المهم غادي نتصير قد الكاميرا، ما غاديش نديرو هذا، نخليه حتى نصايب به la quiche. المهم انا غادي نصايب la farce وغادي نقول لكم في نفس الوقت شنو كندير فيها البيتزا ديال الطون. غنطلع الكاميرا باش تشوفوني. صافي هكا كنبان لكم مزيان. كلي سمو نديرو بيك. غادي ندير واحد شوية ديال الزيت اللي كنقلا سخنات مزيان مزيان مزيان. المهم ما عليش، غادي ندير البصله الزربه. غادي نزيد شوية ديال البصله، غندير البصله بالزايد حيت غادي يكون فيها غير الطون وغادي تكون فيها البصله. غادي نرجع هذه للمجمد. غندير نفس، غادي ندير شوية الفلفله كتكون الوان حتى هي كنشريها هكا مجمده. المهم ملي كيكون عندي الوقت راه كنصايبها البنات، ما كيكونش الوقت كناخذها مبيكا. عندنا واحد ال magasin هذا كيديروا الخضرة زعما زوينة الصراحة، عندهم الخضرة غزاله. صافي انا غادي نديرهم، نخلي البصله تشحر حتى طيح، نزيد عليها فلفله ويطيحوا بزوج يعني حتى يدبالوا بجوج، عاد وغادي نزيد عليهم الطون. المهم غادي تشوفوا معايا المراحل بالترتيب. المهم البنات انايا طيبت قبل ما نمشي نجيب ولادي من المدرسة، طيحت البصله حتى طاحت مزيان، زدت عليها الفلفله وزدت عليها جوج ديال البواطات ديال الطون. شحال فيهم غرام؟ فيهم 100 غرام. وزدت عليهم واحد ال boîte اخرى، المهم ديال الطون ديال الزيت حتى قطرته ودرتو مع البصله والفلفله، غير شوية واحد، غير المهم يدخلوا الصهد صافي، وطفيت عليه ودرت ملحة وبزار فقط لا غير. هادشي اللي درت التوابل ديالهم، ما درت حتى شي حاجة اخرى. وزدت واحد العلبة ديال الطون هكا ديال المطيشه وهي حارة حتى تقطر لي في الارض. مطيشه بحال هكا فيها غير شوية ديال الحرور، ماشي المهم غير باش نسم لي هذيك la farce وصافي، ديك الحشوه. صافي انا غادي نطلق البيتزا. انا البنات البيتزا، العجينة ديال البيتزا كنديرها في الدار، ولكن دائما ملي كنمشي نتقدى كناخذ واحد العجينة ديال البيتزا وواحد العجينة ديال لا هذه العجين المورق والعجين ال brisé. كنقول ربما ما نعرفش انا نحتاجهم، نكون زربانه، وهذه وهي نفعتني دابا. كما قلت لكم كنت مبروغراميه حاجة وصدقت حاجة اخرى، المهم ماشي مشكل. انا غادي نستعمل هاد la pâte، هادي زوينه، كتكون طويله، كتكون غليظه، ماشي بحال هذيك الرقيقه، كتكون رقيقه بزاف ما كتجيش زوينه. غادي نستعمل مطيشه ديال الحك واحد المعلقة كبيره، وغادي نستعمل الفرماج المربع، كتجي به زوينة البيتزا. وغندير شوية د الفرماج محكوك وموتزاريلا من الفوق. دابا صافي غسلت لوليداتي، غادي نقاد هذه البيتزا، ندير لها الحشوه، ندخلها طيب الفران ونتلاقاو. المهم غادي تشوفوا المراحل بالصور، غادي غير نزربهم باش هكا ما نطولش عليكم الفيديو. صافي انا من بعد ساليتها، بقى لي دابا غادي غير ندير فوق منها شوية ديال الزيتون، شوية ديال هذا الزعتر يابس، وندخلها الفران طيب. انا غادي نحيد هادو بعد نرميهم، ندخل الفرماج للثلاجه وندير هادو في la machine. ما عرفتش علاش الكاميرا هودات، هودات ما بقيتش كنبان. المهم غادي ندير هادشي هذا، نخوي باقي الماشينه ديال الماعن، نخويها باقي فيها الماعن، ندير هادو كي يتغسلوا عاد ونمشي نتبالى براسي. المهم الغزالات، هنايا انايا حيت ما سجلتلكمش يعني الصوت بحال قبيلة، حيت راجلي جا من الخدمة، جا بكري، انا ما كانش حسبت يعني بالنسبة لي انا ما غادي يخرج حتى 7 من الخدمة، ولكن جا بكري. المهم معليش ماشي مشكل. وطلب مني انني ندير له ال fondant chocolat، صافي حيت شاف البيتزا وما عجبوش الحال. المهم لحوم رجل لحوم المهم ماشي مشكل، كلا اللحم في الغداء وخصو اللحم في العشاء. ماشي انا، لا انا ما عندي سوق في اللحم، ولكن هو عزيز عليه اللحم بزاف، خصو يكون في الغداء والعشاء. ما عرفتش واش حتى رجالتكم نتوما ولا غير انا. كتبوا لي هادشي في التعليق باش نعرف باش نرتاح ولا نتقلق. يعني ما عرفتش، كيبغي اللحم بزاف بزاف، انا ما عندي سوق فيه، ولكن هو خصو ضروري اللحم في الغداء والعشاء. يعني لدرجة انني لا درت مشي مرات الحريره، غير الحريره خصني البيض مسلوق معاها، خصني نحط معاها الكاشير ولا هذوك les tranches نتاع le jambon. المهم خصو اللحم معاها وصافي، واخا كندير فيها الحريره اللحم لداخل، يحمق على اللحم. خصو ياكلو في الصباح والعشيه. ماشي مرات كان يعني كندير بزيادة باش يبقى له في العشية، ولكن هاد النهار كما شفتوا كنت باغية ندير طاجين ديال الكفتة كما قلت لكم، ولكن ما كتبش. المهم ماشي مشكل. صافي هاد النهار ال fondant درتو ليهم، ولكن بشوية مغاير. غادي نزيد عليه الكراميل. الكراميل انا ما غاديش نصايبو او لا، نتوما بالنسبة للوصفه ديال ال fondant غادي تلقاوها في فيديو، غادي نخلي لكم الرابط في اسفل هاد الفيديو هذا. درتها فيديو عراضه ديال زميلات زوجي في العمل. غتلقاو الفيديو تما والوصفه تما عفوا بالتفاصيل، ماشي ب Thermomix، يعني عادي ديروها في ال micro-ondes ولا في الكاسرونه ولا، المهم غادي تشوفوا الوصفة وغادي تعرفوا راسكم. وبالنسبة la flèche غتلقاوها البنات، ملي كنقول لكم صندوق الوصف، هي هذيك السهم، هذاك المثلث، ماشي سهم، مثلث داك ال gris رمادي كيكون علي من تحت الفيديو، كتوطاو عليه وكتحل لكم ديك الصفحه، فيها عناوين، فيها مهم فيها بزاف. غادي نخلي لكم العنوان ديالي او الاسم اللي كنستعملو في انستغرام بالنسبة للبنات اللي بغاو يتبعوني على حساب الريجيم او على حساب الحمية اللي راني متبعاها. كنزل فيها وصفات كل نهار، ديال الصباح، ديال الفطور، ديال الغداء، ومهم كل شيء. وغادي نخلي لكم الرابط ديال الفيديو اللي قلت لكم ديال هذا الفوندون. صافي، انا هنايا بالنسبة للكراميل ما كذبش عليكم عييت، يعني من الصباح كيف ما شفتوني من 6 الصباح انايا لابسه الكتمه ديالي، ما حبستش نهائيا. ودابا شنو بغيت ندير لهم؟ الكراميل ما كانش عندي كراميل حلوة ولا كيما نقولوا. انا غادي نديروا لهم، غادي ناخذ لهم واحد الكراميل كنت خديته شوكولات ولكن فيه بزاف ديال الكراميل، هو اللي غندير منه واحد شوية باش يعطيهم المذاق وصافي. كيف ما شفتوا، النهار كامل وانا بالكتمه ديالي من الصباح، يمكن هنايا ما عرفتش شحال كانت الساعه، المهم كان الحال معطل بزاف. كل مرة كنقول صافي غادي نمشي نحيد عليا الكتمه ونغسل ونلبس بيجامتي، ولكن كتبان لي شي حاجة نديرها وهكا وهكا وهكا. المهم ما كملت او لا ما ساليت. هذا هو البنات، اسمحوا لي، الكراميل اللي درتو لهم. قلت لكم ما ساليتش بكري نهائيا، ما جلست، يعني ما جلست ما ارتاحيت حتى كانت 9:30 ديال الليل عاد ارتحت، يعني من 6 وانا واقفة حتى 9:30 ديال الليل، حيت كان بزاف كيما شفتوا الصابون، مشيت جبت الدراري مدرسه، دير العشاء، دخلت عاوتاك منين ساليت مشيت حددت، كانوا عندي الكسوة حددتها، خوي machine، عمر machine. المهم الدراري عاوتاك مرة مرة ماما اجي عطينا هادي، مرة ماما عطينا هادي، صافي كنبقى ملاهيه معاهم والوقت هكا كيدوز بزاف. غادي يقول لك واش كديري من 6:30، من 6 الصباح حتى 9:30؟ راه كاين بزاف ما يدار، وفي الحق انا يعني من دوك الناس اللي ما كيجلسوش، كيتحركوا بزاف. المهم البنات ما علينا، هذاك الشوكولات اللي بقى لينا ما كنضيعوش دائما في ال Thermomix، كنزيد عليه الحليب وكنسخنو وكنعطيه للدراري يشربوه. صافي، هنا درت الفوندون في الفران كما شفتوا، راني كنجفف الارض ديال الكوزينة هكا باش تبقى عندي نقيه، وخا يتعشاو غندوز غير aspirateur. هذاك الشوكولات هو هذا، داك درتو لراجلي وعطيت لوليداتي كويسات صغار. والبيتزا ها هي طيبتها، يعني شعلت الفران مرة واحدة حتى طيبت الفوندون، عاد طيبت البيتزا هكا باش تبقى لهم سخونه. البيتزا ما كتاخذش وقت طويل كما كتشوفوا، كتجي بيتزا ديال الدار كتكون عامره، ما كتكونش بحال ديال الزنقه. صافي، الفوندون هو هذا، انا رشيته بشوية ديال السكر glacé. انا ما كثرتش فيه السكر لداخل، كيطلب 180، انا درت فيه غير 140. صافي، قطعت لهم شوية ديال الكاكي، شوية ديال التشين، وهذا هو عشايا، تفاحة وياغورت. كما قلت لكم انا تبعت الحمية هذا النهار، الريجيم. صافي، غادي يكون عشايا هذا حتى نقص الوزن اللي بغيتو. الا بغيتو تعرفوا اكثر على الحمية وتبعوني كما قلت لكم على انستغرام، وان شاء الله دابا ندير لكم فيديو عليه ونقول لكم واش نقصت واش ما نقصت وشنو درت وشنو كليت. المهم الغزالات، نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، نتمنى انكم تشجعوني بلايكات وتعليقاتكم زوينه. نقول لكم تهلاو لي في صحتكم، تهلاو لي في راسكم، وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه، bye bye.